الدوانه ما تيتهضرش به. فهمتي؟ وتشخص وتشخص كوتا مشوري ليش القندرت غتشلح اللي وصفات قاتولي لك شان وانا دائما المشاكل يمشي سبعاني غرمان دائما تعيش المشكلات دائما خصها لي وصفات دائما تعيش المشكل كدايرين وما خص خلعن وما دايرين ندافر حنا دايرين وما نكلا خص خلعن 10 الارواح غير موتنا. سينو فان ثاني وني سولي باني شريرات غاتيهبل. هادشي ديال الطخنيه. السلام عليكم اسيدي. هاد صفات خاتي خمسة كراد من الدنيا انتم تخلص 5 سنين شي رانس ها شي سوا 2006 كنا تترابري ديال المسؤولين ار نتقل مسيره تنتقل الدولار ناخذ لينا خاطر غلاونين يا بريد الدولار ناخذ لينا خاطر غلاونين يا بريد دغيا ها انتم تاكلوا تشتم الصباح الحلايا ها انتم تتزين راو الناس هات المأساة خاطر تايا دغيا هاتو الغرخ نكون اكشن الوسائل نزداد نتاو انا رياض نسيهبل نكون هان مد دغيا مش الحاج ناتري تكون واخا لا ثمن الفيلاج هان ترونسبورات الغرخ اللي هاتي حرم غير في ترونسبور هانتي واش من دات ترين تدارون تقي من دار الارض مدنتي غرم هان انا مدات ترين المرض مدني غرم هان هاشي ثاني دغيا الصباح هات مططاتي اجج البيتي وين الليس هان المصير نسلقات دغيا هاشي انا اسف هات صدق بغيت قال انت الحالات يا نور دمينا كلها الناس ولا تدمات ولا دمانت مدنا دغيا كنا نطلب المسؤولين سيدنا دوينا داخل تنين هذا خرا عنشان الحليويه نكون هات الليل العزلة نايوري اليوديان كل متنتي اسهل تاتي تاويش يبعد غرخ نكوني اكو ما تلحش اتي تين تدر اتي تين غنشا اتي تين الحاج هات والو غرخه بريد هات والو غرخه وتحح نكون اذا نطلب الحلات غرخ هي اللي تمازيرتها شي لوري اللي شان تهضر عشان تمازيرتها اوري اللي شا هذا عاود نمشي ناس هذا عاود نشا الحاج نغدا الدرا انا ما تقل نكون هاني الراو نخدات تمتاتن هاني الراو انا تيوسمين نخدات تمتاتن هاني مغار نخدات تمتاتن هات ام السيمانة يا ما يموت نسينا ريز ما نسينا ريز نكاسيف حالات خطر اللي نوضنا الراشديه تموت ربات شهر جوج مات شهر واحد انا مش نادي يحمل واسيف وسين تربط تمزنتي اللي انت اللي تسير الاسعاف دغيا كنا نطلب الله يجعل البركة في سيدنا عاد الدرا اخرى على نجا الحل انا لا تكسو دغيا كنا تكسو مسالين وعاش الملك. شي غاسم براد السنة. سوتاسو النائب الاول جماعة قلسي علالين. هذا المشكل كنواجهوه يوميا كيكون الضحية غير شاء القدر باش تموت هذه المراة مع جوج الولاد ديالها. راه واحد لقيناه دابا مازال صغيرة، وواحد راه مازال من ضمن المفقودين. راه الوقاية المدنية كتقوم بالدور بالواجب ديالها باش يلقاو هذه الجثة اللي بقات. ولكن الرسالة اللي كنوجه بان راه تسعد الرسائل اللي كنوجه من جماعة كرسي علالين السيد العامل والسيد الوالي بان راه عندنا مشكل في هذا الطريق، في هذا الطراجي بالضبط، وكنأكدوا ليه ملتمسات بالدورات العادية والدورات الاستثنائية بان راه عندنا مشكل في هذا الطريق. وراه كما كيجاوبونا باي رسالة، تسعد الرسائل ما لقينا حتى جواب، مجرد وعود كاذبة من طرف مسؤولين بلا ما نذكر الاسماء ديالهم، وعود كاذبة يوميا يقولوا بان غادي يقادوا الطريق واحد الطراجي باش يسهل المأموريه للناس باش يتفاداو هذا المشكل، هذا les risques ديال هذه القنطرة، لان راه c'est un piège بالنسبة للناس كاملين. وهاد الحالة اللي وصلنا ليها اليوم راه كاين غادي نوصلوها من شحال هادي، غير الناس كنلقاو زعما اللي كيعتقوهم اللي كينقذوهم في ديك اللحظات فاش كيطيحوا. ولكن هاد المراة مسكينه جات في الصباح بكري مشات باش ترزق باب الله وشاء القدر بانها تموت، وما كاين حتى واحد جلبه لولدها. حتى المشكل ديال باش تعرفوا بان حتى المشكل حتى للصحة، غادي جلبه لولدها وصدقاتها راه مات هي وبنتها والضحيه ديال سميتو. ولكن المسؤولين كنتمنى لهم يستجبونا باي رسالة، على الاقل واش كاين شي امل لهاد الناس ولا ما كاينش. الا ما كاينش الامل نضطروا باش نرحلوا ولا نديروا شي، المهم نخويو هاد البلاد. وكنقول لهم بان ديك الوعود الكاذبة الله يرحم الوالدين، راه الناس راه ما بقاتش كتامن بهاد الامور هادو. الا كاين شي حاجة الله يرحم الوالدين، راه بقات نسبه كبيرة من العيالات وحتى هما راه في les risques باش غادي يموتوا. الا كاين شي امل باش يقدوا لنا الطريق باش نتفاداو من هذا المشكل، من هاد les risques ديال القنطرة، من هاد الواد، من هاد العزلة. وشكرا.